Mes chers élèves, les premières bacs sciences maths. Alors, on commence la correction du devoir libre. Alors, correction, devoir libre. Numéro un. Alors, شفت les réponses ديالكم مزيانين عجبوني كاين bien sûr des créations كاين bien sûr des questions يعني تيدلوا على انكم ضبطوا لي شابيتر ديال لي كور ديالنا كاملين غير كاين بطبيعه الحال بتيت غوماك وبتيت فوت اللي غادي نحاول نركز عليهم في هاد الكوريجي داكوغ. الوغ اول حاجه بيان سور في الامتحان غيكون عندكم ليكزارسيس الاول كونسيرنون لي سويت. نورمالمون غتكون شي سويت اللي فيها الغاسين، سوا الغاسين في الباص سوا الغاسين في المقام، يعني نورمالمون حتى الريكورونس يعني غيتخدم بلونكادرومون. علاش؟ لان ملي كتكون يو ان بلس ان اون فونكسيون ديال يو ان مره واحده كتكون بيان سور عندنا لا بوسيبيتي اننا نديرو لونكادرومون. الوغ واحد montrer que quel que soit n appartient à n, donc un compris entre 0 et racine de 2. Alors, أول حاجة c'est initialiser pour n égale à 0. Alors, on a donc 0 شحال كتساوي c'est 0. Donc, la proposition ديالنا غتكون vraie. Donc, l'initialiser. Après, كنديرو l'hypothèse de récurrence. يعني كنسيبوزيو un compris entre 0 et racine de 2 et montrer que un plus 1 compris entre 0 et racine de 2. Alors, خصنا ننطلقوا من هذه. On a un compris entre 0 et racine de 2 implique من بعد غنضربوها في ناقص كنديرو لونكادرومون. هنا غتعطينا 0. ابخي غادي نزيد عليها شحال 4. دونك الا زدت عليها 4 داكوغ. دونك نزيدو 4 هنايا تبقى 4 implique نديرو لا دونك الغاسين كاري. دونك الا درنا الغاسين كاري على هادي وهادي دونك راه الي بوزيتيف مكاينش مشكل. هنا غتبقى 2 implique l'inverse. واحد على جوج واحد على racine de 4 moins racine de 2 et finalement multiplions fois 2. Donc le multiplie في 2 دونك هنا غنلقاو واحد وهنا غنلقاو 2 على racine ديال 4 moins 2. بيان سور كيما كتشوفوا الدراري هاد ليكسبرسيون اللي وصلت ليها انا هنا هادي راها صغر من 2. دونك حنا بغينا نوصلوا صغر من غاسين دو 2. اذا كتبقى هذه خصنا نبينوا انها صغر من غاسين دو 2. اذا لا بغيتي تبين انها صغر من غاسين دو 2 اذا il faut comparer حيت هنا عندكم موان غاسين دو 2. اذا هنا il suffit انك تكومباري هادو بجوج غتلقى ان هذه بيان سور صغر من هذه. غتحسب غير لي كاري ديالهم وبالنسبه لهذه راه باينه انها اكبر من 0. دونك دابخي لا بروبريتي ديال ترانزيتيفيتي دونك كتعطينا كبر من 0 وصغر من غاسين دو 2 صافي. دونك هاد المساله هادي دونك كتحتم علينا ديما نديرو هاد المساله ديال يعني ما ننتظرش ان من لونكادرومون تجيك نيشان. يعني خصك تعول على لا ترانزيتيفيتي تجي. دونك باغ ريكورونس quel que soit n appartient à n un est compris entre 0 et racine de 2. Question 2. Alors, quel que soit n appartient à n,
بيان سور لا كيسيون ديال لا مونوتوني ما كاينش في هاد النوع، يقدر يكون عندكم في الامتحان، حيت صراحة صعيبة. شوف يعني الا بغيتي دير يو ان بلس ان موان يو ان غتجيك شوية فيها ما يدار. الوغ مونطري كو في ان سي اون سويت اريثميتيك دو ريزون 3، يعني خصنا نبينو في ان بلس ان موان في ان كتساوي 3. اذا اول حاجة خصنا نحسبو في ان بلس ان هي الاولى، 3 يو ان او كاري غتولي 3 فوا 2 4 موان يو ان او كاري، 2 موان 2 على 4 موان يو ان او كاري، دونك كتعطينا 6. 4 موان يو ان او كاري هادي غتعطينا 4 موان يو ان او كاري 8 ناقص 2 يو ان او كاري موان 2. كنحيدو هادي مع هادي كتبقى لنا 6 والفوق موان 2 يو ان او كاري بلس 6 لأن 8. إذا 2 فوا 4 موان 2. ابخي خاصنا نقصو منها في ان. الوغ قبل ما تنقص منها في ان خصنا نلاحظوا ان تقريبا خصهم يجيو عندهم نفس المقام. اذا لما خرجناش نفس المقام اولا واحد فيهم يكون نورمالمون كيتسمى معامل ديالو اللي يكون مثلا كونجوغي ديالو باش يجينا، يعني يجينا توحيد المقام سهل. هذاك الشيء علاش انا دابا نورمالمون كنحاول نشوف اسكو، حيت نورمالمون كيبان لي المقام هذا وهذا شويه مبدلين. راه عرفتي علاش؟ حيت هذه ملي درت لها اوكاري حيت انا خصها تبقى 4، وهذه ملي درت لها اوكاري حتى هي خصها تولي 4. اذا غتولي 3 في 4 هي شحال؟ هي 12. 12 وهنايا غتبقى لنا 4 هي هذيك، دونك غتولي 2 فوا 4 موان 4 هي شحال الدراري؟ دابا غتولي 4. دابا مزيان. دابا لا جيتي دابا وعملتي المقام ب 2 غتولي 2 موان يو ان او كاري، وهنا 12 ممكن انك تختزل تبقى 6 على 2 موان يو ان او كاري. اذا كما كتلاحظوا ان دابا تقريبا عندهم نفس المقام. اذا في ان بلس ان موان في ان هي 6 على 2 موان يو ان او كاري ناقص 3 يو ان او كاري 2 موان يو ان او كاري. اذا كنلاحظوا ان عندهم نفس المقام. اذا تعطينا 6 ناقص 3 يو ان او كاري، دونك عندنا لا بوسيبيتي نعملو ب 3 غتبقى 2 موان يو ان او كاري 2 موان يو ان او كاري. نحيدو هادي مع هادي كتبقى 3. داكشي اللي بغينا نوصلو ليه. دونك شنو غنديرو هنا؟ الوغ دونك في ان سويت arithmétique de raison r égale à 3، ومن بعد نحسبو في 0 توجور نحسبو في 0 هي 3 u 0 au carré على 2 موان u 0 au carré اللي هي شحال؟ دونك u 0 اصلا هي 0 مقسومة على 2 موان 0 هي 0. دونك بروميير تيرم سي في 0. Donc toujours كيجينا لي كيستيون لي مور هادي هي exprimer Vn en fonction de n et après alors quel que soit n appartient à n, la terme général ديال السويت هي v0 plus terme général لأن أصلا خدامين حنا معرفين في n. donc v0 أصلا هو 0 la raison c'est كتبقى 3n. alors après قالك un en fonction de n. alors إلا بغينا نخرجو un en fonction de n يعني خصنا نحلو واحد المعادلة. إذا ديجا عندنا في ان شنو كتساوي؟ هي 3 يو ان او كاري على 2 موان يو ان او كاري. دونك كنديرو جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين. ها هي إذا في هاد الحالة كنقلبو على يو ان
دونك كنجمعو لي يو ان بوحدهم. دونك لا عملتي ب يو ان او كاري غتجيك 3 بلس في ان 2 في ان هي يو ان او كاري 2 في ان مقسومة على 3 في ان. الوغ حنا خصنا نديرو الخاصين حيت عندنا يو ان. الوغ ديجا عندنا يو ان كي دايره بحال هاد الاخطاء هما اللي داروهم التلاميذ. فهمتها ما قالوش ان يو ان بوزيتيف. علاش؟ باش ملي يدير يحيد الكاري يديرش البوسيبيتي ديال ناقص. الو عندنا التيرم جينيرال ديال في ان هي شحال 3 ان. اذا غتولي 6 ان 3 بلس 3 ان. دونك كيل كو سوا ان appartient à n un égal تنحيدو هادي قلنا شحال كتساوي. نقدر نختزلو بثلاثة تعطينا 2 ان بلس ان بلس ان. تري بيان. اذا لاحظتوا التمرين راه بقى بدينا. دونك بدينا كنكملوا فيه. الوغ السؤال 3 ا بيان سور هاد السؤال نخدمو به لا سوم. قالك بين ان يو ان او كاري تساوي 2 موان 2 سور ان بلس 1. اذا ديجا اون يو ان كتساوي 2 ان على ان بلس 1 ايكيفالون يو ان او كاري غتكون هي 2 ان على ان بلس 1. صافي. وهنايا غادي نحاولوا نفرقوا البسط على المقام، ولكن خصها تكون عندي 2 ان بلس 2. علاش؟ باش نعمل بالجوج تجيني ان بلس 1 خصني نقص جوج. اذا هنا غادي نفرق البسط على المقام. ها انتوما دونك الا عملت هنا تجيني واحد. هذا مع هذا مشى كتبقى موان 2 ان بلس 1 هي شحال 2 موان 2 ان بلس 1. بي دونك كيل كو سوا ان appartient à ان ايطوال. علاش درنا ان ايطوال على ود هذاك ان اللي كاين في المقام؟ دونك اس ان تتساوي او زيرو بلس او ان au carré plus u2 au carré jusqu'à un moins L2 au carré. Alors هنايا هذه هي la sommation de k au carré de 0 jusqu'à n moins 1. اصلا ديجا عندنا u k شحال كتساوي دونك هي شحال 2 على 2 sur k plus 1. alors Sn عندنا قاعدة ديال السوماسيون عندنا الحق أننا نفرقوها على كونستانت، وهنا عاوتاني عندنا الحق أننا نفرقوها الثانية. تري بيان. هذه كيفاش كنحسبوها؟ 2 فاكتور دو ديرنيير تيرم موان بروميير تيرم بلس 1، وهذيك نخرجو الجوج برا وغتبقى واحد على ك بلس 1. ما كايناش الدراري قاعده لهادي، دونك كتبقى لا بوسيبيليتي عندي هي نفرق. اذا من غنفرقها اس ان دونك هذه كتبقى لنا 2 ان موان 2. دونك من غنفرقها تعوض ك بزيرو غتبقى واحد، ك بجوج غتجي واحد على جوج، لا ميم شوز بالنسبه للاخر حتى الاخر حتى الان موان غتجينا واحد على ان. وبيان سور هذا هو لا كيسيون دوموندي. اذا اللي حد اذا هنا بالنسبه لابارتي ديال ليكزارسيس 1 هو هذا. دونك غادي نحاول نحبس الفيديو ديالي هنا ليكزارسيس 1، من بعد غندوز ليكزارسيس الثاني حتى هو غادي نديرو ليه فيديو ديالو، الثاني والثالث فيديو واحد، والرابع والخامس فيديو واحد. شكرا لكم.